Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في le deuxième chapitre اللي هو la membrane plasmique ونبداو directement. Première chose, هذا le chapitre لازم نعرفوا باللي فيه 6 les grands titres. عندنا premièrement la définition, deuxièmement la structure et l'ultrastructure, البنية وما فوق البنية. Troisième titre, c'est la composition chimique, التركيب الكيميائي تاع هاد la membrane plasmique. Quatrièmement, c'est l'architecture moléculaire. وشنو هما les molécules اللي existent dans la membrane plasmique. Cinquièmement, c'est le rôle physiologique. معناتها physiologiquement كيفاش la membrane plasmique ولا الغشاء اللي هو يولي كيفاش داير. و sixièmement, c'est la spécialisation de la membrane plasmique. فواش تفيدنا ولا وشنو هي الحاجة اللي تميز la membrane plasmique. نبداو بلو بروميير تيتر اللي هو لا ديفينيسيون. وشنو هي هاد لا ممبران بلازميك وشنو هو التعريف تاعها. لا ممبران بلازميك قلنا بالعربيه سي الغشاء الهيولي. لا ممبران بلازميك اي اون ستركتور ديناميك معناتها متغيره. هاد لي موليكول اللي رانا نشوفوهم لهنا ما راهمش حابسين toujours يتحركوا toujours كاين عفايس يدخلوا كاين عفايس يخرجوا. C'est pour ça قلنا c'est une structure dynamique qui sépare le milieu intracellulaire اللي هو اليالوبلازم ولا السيتوزول على لو ميليو اكستيريور. معناتها وشنو هو الفاصل والحاجز بين لو ميليو اكستيريور اللي من برا ولو ميليو انتيريور تاع لا سيلول سي لا ممبران بلازميك. Elle contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. معناتها هي المتحكم الرئيسي طونكو يجوزوا عليها كامل لي زيشانج كامل المبادلات يجوزوا عليها. صافي كنقولوا هي اللي elle contrôle les échanges هذوما. معناتها le rôle principal تاعها سي le contrôle تاع les échanges entre le milieu intérieur اللي هو داخل لا سيلول و le milieu extérieur. لازم نعرفوا اوسي باللي فيها واحد 60% تاع لي ليبيد وواحد 40% تاع لي بروتيين. قبل ما نبداو ندخلوا شنو هي لا ممبران بلازميك لا ستركتور للتراستركتور اكسيتيرا لازم نعرفوا بلي عندنا دو تيب تاع لي ميكروسكوب. رانا جايين بالعقل ونعرفوا علاش راني نقول لكم هاد لي زانفورماسيون وعلاش راني نسبق لكم فيها. عندنا لي تيب تاع لي ميكروسكوب كيما قرينا وكيما شفنا في التي بي. عندنا ان ميكروسكوب الكترونيك وعندنا ان ميكروسكوب فوتونيك. لو ميكروسكوب الكترونيك جاي هكذا كبير ويخدم على باز تاع لي زيليكترون. ولو ميكروسكوب فوتونيك لا باز تاعو يخدم على باز تاع لي فوتون تاع الضوء. هذا المجهر الضوئي بالعربيه وهذا المجهر الالكتروني. هادوما لي دو تيب تاع الميكروسكوب اللي راح نوتيليزيوهم باش ندرسوا لا ممبران بلازميك. ومن بعد نروحوا نشوفوا لي تكنيك اللي نوتيليزيوها ابارتير من هادوك لي ميكروسكوب باش نشوفوا لا ممبران بلازميك. لي تكنيك اللي عندنا هي لا بروميير تكنيك سي لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالاياج ou la microscopie électronique en transmission. La microscopie électronique à balayage باش نبسطها لكم بلا ما ندخلوا في التعقيد تبدلنا هكا دي فوتو ولا صور ثلاثيه الابعاد. معناتها لي 3 ديمونسيون تاع الحاجه اللي رانا حابين نشوفوها كيما هنايا دي ميكرو ماشي دي ميكرو اورغانيزم هنا كيما نقولوا دي فيروس ولا دي بكتيري نشوفوا البنيه الثلاثيه الابعاد تاعها. وهنايا راس تاع كاش انسيكت ولا نشوفوا البنيه الثلاثيه الابعاد ولي ديتاي اللي ما نشوفوهمش بالميكروسكوب فوتونيك. هاد لا تكنيك تاع لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالاياج هادي سي اون تكنيك باش نديروها بيان سور سوا هادي لا تكنيك ولا هادي حنديروها بالميكروسكوب الكترونيك. لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالاياج هي c'est une technique de microscopie électronique capable de produire des images en haute résolution بصفة وبدقة عالية تعمل de la surface d'un échantillon. يكون عندنا un échantillon كيما هنا la tête d'une insecte ولا des bactéries ولا des virus en utilisant le principe des interactions électrons ou matière. معناتها لو برينسيپ تاع لا باز تاع هاد لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالاياج سي اون انتراكسيون تفاعلات ولا كيما نقولوا ان كونتاكت بين لي زيليكترون الالكترونات ولا ماتيير تاعنا نيمبورط كال عفسه كانت عندنا اللي رانا حابين نشوفوها كيما نقولوا بدقه وبصفه عاليه. لا ميكروسكوبي الكترونيك اون ترانسميسيون وشنو هي est une technique de microscopie où un faisceau d'électrons
هاد le faisceau d'électrons واش يدير il traverse un échantillon très mince يكون رقيق بزاف هاد l'échantillon باش يبين لنا l'ultra structure ديالو معناتها باش يبين لنا البنيه ولا واش كاين لداخل الخليه هكذا حنا خدينا ان اكزامبل تاع لا سيلول بيان سور معناتها نديرو لا كوب مانس هاد لا كوب مانس نحطوها سو ولا تحت لو ميكروسكوب الكترونيك على تاع هاد لي زيليكترون اللي يخرجوا من هاد الميكروسكوب ناخذون ولا نلقاو هاد التصويره على هاد لافا ماشي صوره ثلاثيه الابعاد ولكن نشوفوا فيها واش كاين لداخل لا سيلول ماشي البنيه الخارجيه تاعها. Les effets interaction entre les électrons et l'échantillon donnent naissance à une image dont la résolution peut atteindre 0,0 nanomètre. هاد l'interaction بين les électrons وليشونتيون اللي يكون عندنا اللي كنا درنا له لا تكنيك دي كوب ماس يقدر تلحق لا ريزوليوشن تاع ليماج اللي نتحصلوا عليها حتى 0,08 نانومتر. نولوا للحكايه تاع لا ممبران بلازميك تاعنا. لا ممبران بلازميك تاعنا لازم نقراو ولازم نعرفوا بلي عندها اون ستركتور. هاد لا ستركتور نشوفوها بالميكروسكوب فوتونيك ابري نشوفوها بلا ميكروسكوبي الكترونيك ومن بعد نزيدو نشوفوها بلا ميكروسكوبي ابالياج ميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون ميكروسكوبي الكترونيك ابالياج. خلاص هنايا عندي غير كي نشوفوها بلا ميكروسكوبي فوتونيك وكي نشوفوها بلا ميكروسكوبي الكترونيك. كي نشوفوها بلا ميكروسكوبي فوتونيك نشوفوها الكلمه اللي لازم نحفظوها بلي نشوفوها كوم اون زون دونس بلاصه كحله. ها اون زون دونس وشنو الحاجه اللي تفرق بين هذه وهذه سي كو هاد لا ممبران بلازميك راهو خط كحل معناتها حنا كيقولوا لنا كيفاش نشوفوا لا ممبران بلازميك سو لو ميكروسكوب فوتونيك نقولوا له سي كوم اون زون دونس. ابري نروحوا لا ميكروسكوبي الكترونيك قلنا بلي اون يوتيليزون دو تكنيك. عندنا لا تكنيك تاع ام تي تاع لا ميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون. كيفاش نشوفوا هاد لا ممبران بلازميك نشوفوا هاد لا ممبران بلازميك كوم 3 فويي ولا نقدروا نزقولها تري لاميلير. فويي الاول يدير واحد 2 نانومتر. لو دوزيام فويي اكسترن سي لو فويي انترن. لو دوزيام فويي اللي يكون اكسترن للجهه تاع برا تاع لا سيلول يكون 2 نانومتر. و لو فويي انترميديير نزقيو له لو فويي كلير يكون لو ديامتر تاعو واحد 3.5 نانومتر. معناتها لو فويي انترن 2 نانومتر اللي يجي داخل الجهه الداخلانيه تاع لي زورغانيت. ومن بعد لو فويي انترميديير اللي يجي في الوسط يكون واحد 3.5 نانومتر. ولو فويي اكسترن اللي يجي لبرا ولا اللي يجي على الجهه البرانيه نقولوا له لو فويي اكسترن ثاني كيدير واحد 2 نانومتر. وهاد لا ستركتور كاعيتيك كيقولوا لنا كيفاش نشوفوا لا ممبران بلازميك سو لو ميكروسكوب الكترونيك بلا تكنيك تاع لا ميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون نقولوا له بلي نشوفوها تري لاميلير شغل ذات 3 وريقات ولا 3 اوراق. نكملوا لا ميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون نروحوا لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالياج. كي ندخلوا لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالياج كيفاش نشوفوا لا ممبران بلازميك من الفوق نشوفوها باللي تفورمي 2 ايمي ممبران. عندنا ليمي ممبران اكسترن وليمي ممبران انترن معناتها زوج لي كوش وحده برا اكسترن وحده انترن فورمي دو 2 ايمي ممبران دمي ممبران معناتها نص غشاء. لا اكزوبلازميك واحد يكون خارجي يطل على لو سيتوبلازم. لا اكزوبلازميك معناتها خارج لو سيتوبلازم معناتها برا على لو سيتوبلازم ou externe et l'autre يكون protoplasmique عنده un contact مع le cytoplasme ou interne نقولوا تاني dans lesquels sont insérées des particules globulaires intramembranaires ما بين هاد l'hémimembrane externe ou l'hémimembrane interne عندنا des particules globulaires. هاد الكريات ولا دي globule كريات هاد الكريات ولا هاد العفايس اللي راهم انتغري داخل لا ممبران نقولهم des particules globulaires intramembranaires داخلين في لا ممبران. Ces particules ont
Ces particules ont une répartition et une densité différentes dans les deux hémimembranes. معناتها ما عندهمش نفس التوزع ونفس الكمية في النص l'hémimembrane. هنا نلقاو واحد لتحت ما نلقاو والو. هنا نلقاو une particule globulaire هنا ما نلقاو والو. هنا نلقاوها في les deux côtés soit externe ولا interne. قلنا هادي externe وهادي interne. هكذا l'hémimembrane externe l'hémimembrane interne وهادوما les particules globulaires قلنا ces particules ont une répartition une densité différente dans les deux hémimembranes d'où l'asymétrie de la membrane plasmique. Est-ce que par exemple احنا vrai ou faux est-ce que la membrane plasmique est asymétrique حب يقول متناظرة. هنا وراه التناظر ما كاش تناظر. ها هذه وراهي الاخرى هنا ما كاش صح يا وكنحسبوا غير لي فوسفوليبيد هادو صح سو سون اسيميتريك وكنحسبوا هاد لي ممبران بلازميك سو سون سيميتريك صح راهم كاينه اون سيميتري كاين تناظر بصح بلي بارتيكول غلوبولار هادو تولي لا ممبران بلازميك اسيميتريك معناتها بور لي فوسفوليبيد وي سون سيميتري كاينه اون سيميتري سون سيميتريك بصح بلي بارتيكول غلوبولار ما كاش اون سيميتري سافيك سي اون اسيميتري معناتها ما اكزيستيش تناظر ما كاش تناظر في لا ممبران بلازميك ا كوز لا ريبارتيسيون لي ماشي كامل منظمه تاع لي بارتيكول غلوبولار. دوكا نروحو نقراو لا كومبوزيسيون شيميك تاع لا ممبران بلازميك. لا كومبوزيسيون شيميك معناتها العفايس شيميك ولا التركيبه الكيميائيه تاع الغشاء الهيولي. التركيبه الكيميائيه تاع الغشاء الهيولي قبل ما ندرسوها لازم نعرفوا كيفاش خرجنا هاد لا ممبران بلازميك باش درسناها وشفناها. برومييرمون لازم نعرفوا من خديناها بلي خديناها من لي غلوبول روج. هاد لي غلوبول روج واش درنا اون سامبل تكنيك تاع لا سنتريفوغاسيون. لا سنتريفوغاسيون سي الطرد المركزي. حكمنا دي غلوبول روج نحيناهم ابارتير دان انيمال حطيناهم ودرنا لهم سنتريفوغاسيون خرج لنا ان توب فرقنا لي ديفيرون كومبوزون تاع اون سيلول تاع لي غلوبول روج. خرجت لنا من بين هاد لي كومبوزون لا ممبران بلازميك ديالنا. خدينا لا ممبران بلازميك ودرسنا لا كومبوزيسيون شيميك تاعها. كي نجيو نشوفوا مور لاناليز واش خرجت لنا لا ولا واش خرجت لنا الريزولتا تاع لاناليز شيميك تاع لا ممبران بلازميك خرجت لنا باللي فيها 3 موليكول. عندنا دي ليبيد دو سوم دي بروتيين بروتينات et des glucides اللي هما لي سكر. معناتها لا ممبران بلازميك فيها خلطه ولا فيها ان ميكس بين دي ليبيد دي بروتيين ودي غلوسيد. راح نعرفوا شاك وحده فيهم واش دير وشنو هي لا فونكسيون تاعها شنو هي لا ناتور اكسيتيرا. معناتها نحكموا لي ليبيد ندرسوهم وشنو هما في لا ممبران بلازميك لي بروتيين وشنو هما في لا ممبران بلازميك لي غلوسيد وشنو هما في لا ممبران بلازميك. مي وكان يسقسونا يقولونا وشنو هي لا ريزولتا تاع لاناليز شيميك تاع اون ممبران بلازميك. كنا درنا لا تكنيك سي ليزولمون درنا une centrifugation à partir des cellules تاع لي غلوبول روج تاع ان انيمال خرجنا لا ممبران بلازميك. هذا كاع باش نديرو لا كومبوزيسيون شيميك وفي مور ما درنا لاناليز خرجت لنا الريزولتا باللي عندنا فيها في لا ممبران دي ليبيد دي بروتيين دي غلوسيد. قلنا لي ليبيد هما الدسم لي بروتيين البروتينات ولي غلوسيد السكريات. ولا ممبران بلازميك سي ان ميكس بين هاد 3 عفايس. كي نجو لي ليبيد قلنا بلي هما الدسم لازم نعرفوا لا ناتور تاعهم. لا ناتور تاعهم سي كوا شي لا سيلول انيمال عندنا دي فوسفوليبيد اللي هما هاد التركيبه ولا هاد البنيه نقولها لي فوسفوليبيد. هاد البنيه هاد الزروقه هادوما هما اللي نقولهم لي فوسفوليبيد. دوك نجيو للديتاي تاعهم. عندنا ان كوليسترول ولا لي كوليسترول. المهم الكوليسترول نعرفوه شنو هو الكوليسترول. وعندنا لي غليكوليبيد. لي غليكوليبيد وشنو هما دي فوسفوليبيد ولا دي ليبيد بلس دي سكر. غليكو سي لي سكر سي غلوكوز ولا كيما نقولوا حنا السكريات. غليكو ليبيد معناتها ان ليبيد دو سوم بلس سكر كي يلصقوا في بعضهم نقولهم غليكو ليبيد. خلاص هذا الشيء لا سيلول انيمال جينيرالمون نلقاو عندها
لي فوسفوليبيد الكوليسترول ولي غليكوليبيد هادو هما انواع تاع لي ليبيد لا ناتور هايليك لا ناتور قلنا بلي شي لا سيلول انيمال عندنا دي فوسفوليبيد هامليك كيفاش دايرين لي فوسفوليبيد عندنا كوليسترول وعندنا غليكوليبيد اللي قلنا هو سكر ودسم كي نخلطوهم سكر ودسم يعطينا واحد العفسه واسمها غليكوليبيد كاينه في لا ممبران بلازميك هذا كامل شي لا سيلول انيمال شي لا سيلول فيجيتال عندنا l'équivalent تاع هاد العفايس l'équivalent c'est le cytostérol et stigmastérol pour le moment ما نديطايوش فيهم باسكو سي با امبورطون مي نحفظوا لو نون تاعهم ومن بعد كي نكبروا ونطلعوا في لي زاني نتعرفوا عليهم اكثر واكثر واكثر قلنا شي لا سيلول انيمال عندنا فوسفوليبيد كوليسترول وغليكوليبيد وشي لا سيلول فيجيتال عندنا لو سيتوستيرول اي لو ستيغماستيرول خلاص pour la nature تاع les lipides la nature تاع الدسم. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.